الاصبع يكون بدرجة الحراره. شو درجه الحراره؟ دقيقه، هي شنو، غرفه؟ يا عيني يا عيني. It looks like gamer، I swear. سوي لبن، طبعا خليت تقريبا نص كريم وكيس واحد حليب بس، لان اني اريدها more creamy. نار نار نار، قلبي ولع نار. لو اموت ما اقدر اطلع من المطبخ هسه. I see you. اكذب عليك، اكذب عليك لو قلت بحبك لسه، اكذب عليك لو قلت نسيتك همسة، امال انا ايه؟ ناطرتك ناطرتك يا غدار، والله اذا امشي منا لهناك يذهب خارجا. لازم اضل واقفة هيجي. راح اسويها more creamy، هيجي احبها. تمت العملية بنجاح. okay، so راح اخليه يبرد شوية. يا مدام، اذا تريدين اللبن مالتك يطلع حلو، لازم الحليب مالتك يبرد. اذا تريدين اللبن مالتك يكون حامض، لازم الحليب مالتك يكون حار. إذا تريدين اللبن مالتك يكون معتدل، لازم الحليب يكون متوسط. أشوف بعدين، أخلي إصبعتي، إذا تتحمل الحرارة، that's mean that's it. أنزل الخثرة مالت فوقها. make sure ما تخلون قبخ فوقها لأنه راح يلزم مي، so أبقية هنا بين ما يصير الحرارة مالته متوسطة، بعدين أنزل الخثرة مالته. أنا already قستها، it's very good. راح اخذ شوية من الحليب اخليه فوق اللبن مالتي هنا. okay، so راح اسوي مكانه هنا هيجي، نزل فيهم اللبن، الخثرة actually، مو راح اغطيه كل الزين. الصبح نرجع له. اقل شيء لازم يبقى هيجي ل8 ساعات. يلا تعالوا نشوف اللبن. مثل ما شايفين، بس تصير نخلي عليها كلينكس على مود يسحب المي مالتها كلها. يا عيني يا عيني. Let's try. Guys. Creamy and rich. اللبن طلع so good.